تحقيق بؤرة الليمونة؟ ثم هل تم التراجع عمليا على منطقة تخفيف 1 ومنطقة تخفيف 2 بحكم أن كان في البداية بلاغ ديال وزارة الداخلية تحدث عن مراجعة هذا الترتيب كل أسبوع، لكن ذلك لم يتم منذ مدة. أيضا سؤالين سيد وزير الصحة، قلت بأن عدد الوفيات ارتفع، أيضا عدد الحالات الحرجة ارتفع، لكن لم تفسرهم. ما هو تفسيركم لهذين المعطيين؟ ثم السؤال الثاني مرتبط بالتواصل. منذ مدة يعني هناك انتقادات لاذعة لطريقة تواصلكم، تتراجعون عن ندوات، تعلنون أنكم ستنظمون ثم تتراجعون عنها خاصة الندوات التفسيرية. فما سبب هذا الارتباك؟ هل هو يعني مقصود أم أنكم يعني ما زلتم لم تعرفوا كيف يعني الآلية التواصلية في هذه المرحلة؟ شكرا. Est-ce que Tanger est toujours isolé sous quarantaine? Combien y a-t-il de lits d'hôpitaux publics au Maroc et combien sont utilisés pour le Covid? Pour ce menu, quand est-ce que les frontières seront ouvertes? Ça veut dire pour tout le monde, les Marocains et les touristes. Pour ce menu aussi, le Covid a attiré l'attention sur l'importance de la santé publique. À part les 2 milliards du fonds de Covid, y aura-t-il d'autres budgets et des investissements en faveur de la santé? Pour M. Eital, avez-vous envisagé que les malades dans un état bénin ou sans symptômes puissent rester chez eux au lieu de l'hôpital? Et pour Tanger, déjà la question. شكرا. ورك مزيان. دير الاخر اللي حداك. مساء الخير للجميع. السؤال الموجه للسيد رئيس الحكومه يجب اصلاح الوزاره بالنسبه للفنادق بسبب الطاقه الاستيعابيه الموجوده. بعض الافراد ديال الفنادق خاصه في المنطقه 2 يتسالوا واش ما يسري على منطقه واحده يسري عليه ايضا حمله. اذا كان نعم هاد الناس اللي غيمشيو للسياحه الداخليه مثلا غيمشيو مراكش خصهم واحد الوثيقه يعني كتسلمها للسلطات المحليه يعني بدواعي يعني اصدار يكون عندنا جوستيفيكاسيون ديال ان الكارنتيسم ما غاديش تقول السلطه المحليه راه ماشي ندير السياحه في مراكش باش يمشي لواحد الوطن. شكرا. شكرا جزيلا. تفضل استاذ. Bonsoir, salut pour aujourd'hui le Maroc. Monsieur le chef du gouvernement, si vous le permettez, monsieur le ministre de l'Éducation avait déclaré qu'il n'a pas encore de visibilité sur la prochaine rentrée scolaire. Est-ce que, à votre niveau, si vous le permettez, est-ce que vous avez déjà une visibilité? Est-ce que vous avez changé d'avis peut-être? Si vous pouvez nous donner un éclaircissement sur la prochaine rentrée. Merci. شكرا. تفضل سيدي. تفضل. انا نختم ديك الساعه ماشي مشكل. على جميع الاسئله. Pour les hommes, je me demande les hommes. تحت اسئله من الصحفيين اللي بعد صيفطوا لنا اسئله مكتوبه. شكرا على هذه الاسئله هذه. غنحاول بعجاله وبوضوح نتكلم باش نجاوب على. اولا نوضح هذه المساله ديال لو سيت اللي كان كيعلن على النتائج ديال 10 صباحا. وقعتنا نهار واحد حيت قررنا باش نحيدوا داك لو بوين دو سيتوياسيون ديال 10 ويبقى لو بوين اوفيسيال ديال 18 لحقاش كانت وقعت باش نهضر معكم بكل صراحه العباره
ان ما خاصش الناس يبداو يحسبوا الحسابات ديال 24 ساعه من 10 الصباح ل 10 الصباح. جميع الانشطه اللي كنديروا في الميدان النتائج ديالها كلها كتكون موجوده قبل 5 مساء. فبالتالي ارتأينا ان النقطه الوحيده اللي غادي تكون رسميه هي ديال السادسه، وهذه جميع الدول كينديروا نقطه واحده. حنا الوحيدين اللي كنا كنديروا 3 ديال لي بوين دو سيتوياسيون، ومن بعد رجعنا لجوج ديال لي سيتوياسيون، ورجعنا دابا الوحده اللي هي اوفيسيال، على اساس ان في ذاك المساء اعلنت السيده اللي كدير البوين سيتوياسيون بان مستقبلا لا سيتوياسيون كتعطى تو لي 18 هذا باش نوضحها ديفينيتيفمون. وقعت لنا غير نهار واحد باش ما يكونش فيها واحد سوء الفهم. بالنسبه للديبيستاج، كل شيء كيعرف بان في الاول منذ البدايه كنا في التشخيص ديال المرض، من بعد استمرينا حتى وصلنا كان الكشف عن المرض المبكر. كانوا عندنا 3 ديال المختبرات، اليوم الحمد لله ولا عندنا اكثر من 26 مختبر اللي هو عمومي، زائد المختبرات اللي كاينه في المؤسسات اللي تابعه للدوله، وكذلك رخصنا اليوم حتى المختبرات ديال الخواص باش يواكبوا معنا هذا الكشف المبكر. وصلنا الى غايه اليوم 1,196,750 تحليله. يعني الى جيتوا تشوفوا يعني شنو هو المعدل اليومي، اكثر من 20,000 كشف اللي كنديروا يوميا باش كنديروا الكشف المبكر. فهذا رقم راهو قياسي وصلنا ليه بهذا، وكيتطلب الموارد البشريه كثيره باش نواكبوا هذه المسائل، وكذلك كيطلب معدات وعينات ديال التحاليل المخبريه. نقدروا نزيدوا نوسعوه شي شويه، ولكن اكثر من هذا تنظن هذا راه كافينا، لان المؤشر ديال الاصابات الايجابيه هو 1.7. علاش كنديروا الكشف المبكر؟ باش نوضحوا للناس، باش كنعرفوا كنبحثوا على السريان ديال الفيروس. هذاك الكشف المبكر ما كيبقاش لا نهايه له، كنبقاو غاديين كنديروا الكشف حتى كنوصلوا لواحد المؤشر ديال 0.5. ملي كنوصلوا 0.5 كنحبسوا الكشف المبكر وكنوليو كنلتجئوا للتشخيص كذلك. بحال كنرجعوا للنقطه الاولى. هذا علاش كيصلح؟ علاش؟ لان ملي كنقولوا كنوصلوا 0.5 كنطمئنوا ان السريان ديال الفيروس ضمحل ولا قليل، يعني غنرتقيو باش نمشيو للكشف المبكر، التشخيص ديال المرض عند الناس اللي عندهم بعض الاعراض ولو تكون اعراض حميده. هذا هو تصور ديال وتتبع ديال الحاله الوبائيه بطريقه علميه. ما كنديروش غير باش نلقاو، كنديروا باش نتبعوا السريان ديال الفيروس. والمؤشر كذلك اللي كيبين لك بان واش الحاله الوبائيه تبدلت او ما تبدلتش. من هذوك اللي قلت لكم في الاول كنزيدوا عليهم ذاك المولد لو طو دو ريبرودكسيون لو R0. العالم كل شيء شفتوا فيه دابا ان لو R0 تبدل. المغرب بقى مستقر 0.7، ولكن كيختلف من منطقه لمنطقه. يعني الا مشينا للشمال راه في واحد، حنا كنقلبوا على المؤشر دون الواحد. شنو هي معنى هذاك الار 0؟ يعني ملي كيكون واحد يعني شخص يمكن له يعادي شخص، ملي كيكون 2.6 يعني 10 الاشخاص يمكن لهم يعاديو 26. هذا هو علاش كيبين لنا بان واش العدوى كتنتقل بسرعه او لا. بالنسبه لي كا اسيمبتوماتيك، vous m'avez posé la question en français, je vais vous répondre en français. Très bien. Tous les malades qui sont asymptomatiques, ils sont porteurs de virus, ils ne sont pas malades. On ne peut pas dire qu'un malade, un patient qui est porteur de virus, un malade, il est asymptomatique parce qu'il porte le virus, mais il est contagieux. Il transmet le virus rapidement. Lui, il n'est pas atteint de la maladie. Pourquoi? Parce qu'il a un système immunitaire qui lui permet quand même de se défendre. L'immunité, elle repose sur l'immunité humorale et cellulaire. Le monsieur n'a pas une infection au niveau de son organisme, mais il est porteur d'un virus qu'il peut transmettre. C'est la raison pour laquelle il n'est pas conforme. Nous isolons les malades qui sont porteurs asymptomatiques, surtout lorsque les conditions d'habitation n'est pas conformes ou ne nous permet pas quand même un certain isolement. Les gens qui habitent dans la promiscuité, comment vous voulez bien sûr protéger les gens qui sont vulnérables avec des cas asymptomatiques dans un espace qui est clos et très restreint? Et c'est la raison pour laquelle au niveau bien sûr du Maroc, alhamdoulilah, c'était une décision de désigner des sites pour héberger et isoler les cas asymptomatiques afin de protéger la population vulnérable. Voilà un peu donc pourquoi les cas asymptomatiques sont pris en charge de cette manière.
Le virus de Tanger n'est pas un virus qui est différent. نقول لك بالعربيه باسكو اسمح لي بالنسبه للفيروس ديال طنجه حقيقه كاين واحد التغير في الحاله الوبائيه بسرعه، ولكن شنو كانت واحد اللجنه علميه اللي انتقلت الى مدينه طنجه ودارت دراسات على الحالات الحرجه والوفيات، وحتى من الناحيه الوبائيه واش كاين شي حاجه اللي كتخص طنجه من دون المدن الاخرى. بالعكس شنو لقينا بان طنجه كتعيش حاله وبائيه بحال كتكون بحال اون ديكالي اون ديفيري بارابور لي زوتر فيل. كازا، مراكش، فاس عاشوا ذاك هاد الذروه ديال الحاله الوبائيه عاشوها قبل من طنجه. طنجه عاد وصلت النوبه ديالها لان علاش؟ لان فيها الحركيه دابا اليوم، فيها التنقلات، فيها الحركيه، فيها الاقلاع ديال النشاط الاقتصادي، الوحدات الصناعيه لما بدينا كنسمحوا للوحدات الصناعيه انه تنشط، فبالتالي بداو كيبانوا لنا بؤر مهنيه، بؤر عائليه، لان ملي كتبدا ببؤر مهنيه كتنتهي بالبؤر عائليه. هاد الناس كلهم راه كيمشيو كيسكنوا عند وليداتهم، فبالتالي لما كيكونوا هاد الشغيله كينتميو واحد الاحياء اللي هي شعبيه، فبالتالي السكن والمسائل كتخلي انه الظروف ديال العيش ديالو كتخلي ان كيتكاثر هاد المساله هذه. ولكن الفيروس واش تحول جينيا، حنا كنديروا فكرنا في هذه المساله، درنا ليتود جينوميك، النتائج غادي تخرج غدا ان شاء الله باش تبيننا واش هاد لاسوش هذه كتختلف على لاسوش اللي كانت قبل، واش كتشابه مع لاسوش اللي كاينه في الدول الاخرى، لان الحاله الوبائيه في العالم تغيرت، وفي العالم كله ما لقاوش بان كاين تحول جيني ديال الفيروس، لقاو كاين تسرع ديال الانتشار ديال الفيروس فقط، ما كاينش شي حاجه اللي كتبدل من الجين ديال الفيروس. كذلك كيفاش نفسروا بالنسبه للايام اللي طرح لي السؤال على بالنسبه للحالات الحرجه. الحالات الحرجه في الوقت ديال الحجر الصحي جميع الحالات الحرجه كانت في المسكن ديالها، ما كانتش حركيه، ما كانوش معرضين اكثر. ملي ولات الحركيه نتوما كتلاحظوا بان اول ظاهره كانت وقعت ان كان العدد الصنف اللي كان كيكون مصاب بالفيروس الكورونا كان الصف ديال الناس اللي فوق 40 سنه. من بعد ما ولا رفع الحجر الصحي ولا التشبيب ديال الناس المصابين ما دون 40 سنه، والشبان هما اللي ولاو مصابين. وعلاش هذه المساله؟ لان كاين الحركيه، كاين الخروج، كاين انشطه، وحنا في موسم الصيف، فبالتالي كاين واحد التراخي الاحترام ديال الاجراءات الوقائيه، وبالتالي كيعرضوا الاشخاص اللي هما عندهم هشاشه الانتكاسه. هاد الناس اللي هما مصابين بحاله حرجه جلهم ناس عندهم فوق 60 سنه، جلهم كاين استثناءات، ولكن جلهم عندهم 60 سنه وعندهم مضاعفات، اما السكري، اما مرض ديال الربو، اما عندهم امراض ديال القلب، فبالتالي كتولي مضاعفات. السؤال واش مات